عليكم ومرحبا بكم في فيديو آخر من فيديوهات سلسلة دروس الأباكوس. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتعرفوا على كيفية إنشاء إن بوتر إن ديمونسيونيل وكيفاش نابليكيو عليها إن شارج ريبارتي افيك دو ميثود، وكيفاش غنديرو هاد دو ميثود. تابعونا في هذا الفيديو إن شاء الله غتعرفوا أكثر وغتعرفوا أكثر. دونك أول حاجة نكريو إن بوتر إن ديمونسيونيل بوتر poutre de D déformable where continue. طبعا نرسموه in line down. طبعا ندخلو لي بروبريتي ديالنا ميكانيكال. لي بروبريتي باغ اكزومبل 27000 و موديل ديونغ 0,3 j'ai oublié 27000 و 0,3. اوكي دونك لي بروبريتي هما دخلناهم. دابا نكريو واحد السيكسيون كما قلت لكم في البورتخيني ديمونسيونيل كنديرو بام وحنا اللي كنختارو السيكسيون، ولا الا عندك سيكسيون كدير تروس كونتيني. غنختار واحد السيكسيون الشكل اللي بغينا. انا بغيت سيركل كونتيني سيركل باغ اكزومبل يكون فيها 3 في العيون ديالها. دونك غنختارو اوكي، غنحدو الشكل ديالنا كامل ونعطيو داك السيكسيون اللي اختارينا في باب كونتيني اوكي. دونك ها الشكل ديالنا غادي مزيان اسومبلاج. عندنا اون سول بارتي مكاينش مشكل اوكي. دابا غندوزو للستيب. ستيب باقي مازال في مود ستاتيك كونتيني اوكي. غنمشيو للمود، غنمشيو للهود كيما العادة نديرو هذا اونكاستري. دونك هاد البوان هادي اونكاستري و هاد السيرفاس كامل نديرو فيها شارج ريبارتي. دونك تولي ديبلاسمون روتاسيون نول. دابا غندوزو للميش. هاد لي فورس غندخلهم ابارتي ميش ولا ابخي ميش. نديرو بعدا طريقة سهلة اللي هي فورس، نديرو بريسور فورس هي اللي كتعبر لنا على الشارج ريبارتي. اسهل طريقة كونتيني كتحدد السيكسيون ديالك اللي بغيت كتابليكي على هاد الفورس على هاد السيرفاس كاملة داون. دابا ندخلو الفورس اللي بغينا، مع العلم بان الا بغيت الفورس تابليكا من الفوق حتى لتحت العكس ديال داك لاكس إكغيك كتخليها بوزيتيف. بغيت العكس بغيتها تكون غادية مع داك لاكس كتدخل الموا. هذا هو الحالة، هادي هي الحالة اللي ديفيرون ديال لي فورس اللي عارفين. دونك نديرو 100 باغ اكزومبل كونتيني اوكي. دابا الفورس ديالنا ابليكي على هادي السيرفاس هادي. دابا غندوزو للميش، نديرو هاد البارتي هادي بارت ميش ابليكي كونتيني. تشوفو مثلا دابا نديرو الجوب. هادي هي المرحلة الأولى كنديروها ابخي انطلاقا كنابليكو شارج ريبارتي انطلاقا بريسير اوكي. سوبميت اوكي. اش قالك هنا؟ اكزيون نسيت واحد الحاجة، نسيت ما درت لوريونطاسيون. لوريونطاسيون مهمة في هاد البوتر إن ديمونسيونيل. لوريونطاسيون جي اوبليي لوريونطاسيون. دونك اونطري اوكي. دابا غنمشيو نديرو الجوب ديالنا. دونك كريي ان جوب 2 اوكي. سوبميت اوكي. دابا 100% ان شاء الله العمل ديالنا هو هذاك، حيت لوريونطاسيون جي اوبلي نسيتها. دونك كيما كتشوفو سكسي فايل هي ديك الريزولت. نشوفو الديفورماسيون ديالنا. هذا هو الشكل ديالنا اللي طرات اللي درنا باننا اونكاستري و تابليكات عليه واحد الشارج ريبارتي على ديك الطول ديال السيرفاس. دونك غنشوفو الميثود الاخرى الثانيه اللي يمكن نديروها انطلاقا ميش. الميثود الاخرى اللي يمكن نديروها انطلاقا ميش
هي كالتالي: كتسيليكسيوني لي نو، كتعطيهم واحد القيمة، كتابليكا الشك نو، كنابليكو على واحد القيمة، عاود ابليكيو على كامل، على هذا كامل، هاد النو كنعطيها قيمة نو نو نو. دونك غنمشيو ل tools set credit. انا دي نو كونتينيو، وهاد لي نو اللي مسيليكسيوني بالأحمر هما اللي غادي نعطيو لهاد set. دونك دي نو كرييت با set ان. دابا تكرييو دي نو غنمشيو للفورس و نحيدو اول حاجة، نزولو هذا فورس اللي ديجا كريينا ب بريسور ديت اس، غنديرو فورس كونسونطريك هاد المرة هادي، كونتيني غنخدمو هاد السيت اللي فيها دي نو نعطيو نفس القيمة، باغ اكزومبل سيلفون ايغريغاتوار. في هاد الحالة هادي غنديرو موان، علاش؟ لأن فورس كونسونطريك ماشي شارج ريبارتي، فورس كونسونطريك في شاك بوان اللي تحولت لينا في شارج ريبارتي. دابا نديرو موان 100. اوكي، شوف كيما تشوفو هي ديسون لتحت. دابا غنمشيو نديرو جوب كرييت جوب 3. اوكي، submit success file، oui success file result. دابا كما تشوفوا لي دو ميثود كيعطيونا نفس الريزولتا، وكنتمنى من الله تكون استفدتوا في هذا الفيديو هذا. الا الفيديوهات مقبله ان شاء الله مع سلسله دروس حضارات. لايك